شويه، وكان اتحاد الكوره عايز يبعد اتحاد الكوره تماما عن تنظيم اللعبه، فاكرين؟ وقيل في ذاك الوقت ان ما ينفعش لجنه، لان اللجنه دي معناها انها تابعه لاتحاد الكوره. لكن في اوروبا وفي الدول الدوري الانجليزي مثلا بيبقى في حاجه اسمها رابطه المحترفين التي تدير، وعلى فكره في الامارات في الرابطه دي، وفي قطر في الرابطه دي، في رابطه المحترفين دي. رابطه المحترفين دي اللي بتنظم الدوري وبتبقى مسؤوله عن كل حاجه في الدول الكبيره اللي فيها احتراف بمعنى الكلمه. لكن هنا عشان فكره رابطه المحترفين دي عايزه وقت واشهار وقصص وحكايات وروايات، فبدا ياخدوا لجنه الانديه نعرف نطلعها في ربع ساعه ونعمل اللي احنا عايزينه. وكابتن حسن حمدي قرر ان اللي يجي رئيس لجنه انديه يقعد رئيس لجنه لمده 4 سنوات، بغض النظر، شوف خدوا بالكم، بغض النظر ان رئيس اللجنه ده لسه مستمر في ناديه او طلع بره مجلس الاداره. كأن الكابتن حسن حمدي عامل الشرط ده عشان ينطبق عليه لو رحل عن الاهلي، وخصوصا ان الكابتن حسن رحل عن وكاله الاهرام للاعلام. طيب كابتن حسن حمدي سعى اليها. كابتن حسن حمدي جه قعد على الترابيزه وابتدوا يعملوا انتخابات. انا بقولها لكم، لو كان كابتن محمود الخطيب نائب رئيس النادي الاهلي هو الممثل للنادي الاهلي ودخل انتخابات لجنه الانديه لاصبح رئيسا للجنه الانديه. كان اعتراض رؤساء الانديه ومن يحق لهم الانتخاب على شخص الكابتن حسن حمدي انه دائما بيسعى لمصلحه ما وما بيعطيلهمش نفس القوه والقدر اللي هم عايزينه، وفي الاخر بيتم تظبيط لجنه البث والانديه لمصالح النادي الاهلي نمره 1 ويلي نادي الزمالك، على اعتبار نادي الزمالك ده منافس، فبالتالي لن يستطيع كابتن حسن حمدي ان ياتي على الزمالك كثيرا، ولكن من الممكن ان ياتي على الفرق الاخرى. فبالتالي جوه مفيش حد ادى صوته لكابتن حسن حمدي غير في الاخر 3 أو 4، ودخلوا الكابتن حسن حمدي كنوع من المجامله. كان في 4 يختاروا منهم 2، 4 يختاروا منهم 2، فقالوا لا خلاص احنا كده كده عيب، ده النادي الاهلي ده كبير وكابتن حسن حمدي حاجه كبيره، هندخل النادي الاهلي و3 هنختار منهم 2. فدخل لجنه الانديه كنوع من المجامله، وكابتن حسن حمدي وهو قاعد على الكرسي كده راح قال بالظبط كده: ده ما ينفعش الكلام ده يا جماعه، انا مش صغير، مش معقوله بعد التاريخ ده كله انا يتعمل فيا كده. وراح النادي الاهلي مش نادي مش صغير، وراح قايم وعايز يمشي، مسكوه حكايه وروايه. طلع كابتن حسن حمدي من الاجتماع بعد ما عرف ان هو مش هيكون رئيس للجنه الانديه اللي عملت انتخابات بين اللواء محمد عبد السلام والدكتور كمال درويش، والدكتور كمال درويش هو اللي كسب. عرف ان في الانديه ضده، فقرر انه ينسحب من لجنه الانديه، وان لجنه الانديه ملهاش قيمه، رغم ان الكابتن حسن حمدي هو اللي عمل لجنه الانديه. بس الكابتن حسن حمدي ما لقى نفسه مش هيكون موجود رئيس لجنه الانديه، ومن الممكن جدا انه ما يكونش موجود في الاهلي، وخرج من وكاله الاهرام للاعلان، وكان يسعى في البقاء في هذا المنصب لمده 4 سنوات بغض النظر عن وجوده في الاهلي او لا. فقرر الانسحاب واجتمع مجلس اداره وعمل الموضوع كانه عيب في حق النادي الاهلي، انه عيب في حق ما اعرفش ايه، انه طب انت دخلت ليه من البدايه؟ وهل انت تقبل الديمقراطيه يا كابتن حسن؟ وهل الدكتور كمال درويش لما يكون رئيس لجنه الانديه دي حاجه عيب؟ ولا انت لابد ان انت تكون رئيس لجنه الانديه؟ قرر الاهلي انه ينسحب. ايه اللي حصل بعد كده؟ النادي الاهلي لقى نفسه ما عندوش غير 10 ماتشات. انتوا عارفين ان الدوري هتبقى مجموعتين، 11 فرقه و11 فرقه. 11 يعني انت هتلعب 10 في الدور الاول و10 في الدور الثاني. الاهلي بيمتلك 10 مباريات، والفريق الاخر اللي بيلعبه بيمتلك 10 مباريات. يعني الاهلي هيلعب 20 مباراه، فبالتالي هو على ارضه بيلعب 10 وبره ارضه بيلعب، فهو لا يحق ليه تسويقيا الا 10 مباريات اللي هو بيمتلكها. فطبعا دي قليله، وفي 10 تانيين الانديه موجوده في لجنه الانديه. فبدا النادي الاهلي يقول للانديه، وقعد مع الاتحاد السكندري وقعد بقول لكم ايه، تعالوا وانا هبيع لكم انفرادي وهجيب لكم فلوس افضل. فابتدت الانديه
يتلعب في دماغها وابتدت تفكر انها تبيع انفرادي، رغم ان السنة اللي فاتت على ما اتذكر قيل في الجرايد ان النادي الاهلي نادي كبير ويحافظ على مصالح الاندية، ولا يمكن ان يفكر النادي الاهلي في البيع الانفرادي احتراما لقيمة الدوري واحتراما للاندية الاخرى. ده كان كلام السنة اللي فاتت في البداية، يعني انا بتذكر جيدا، ولكن في النهاية ده اللي بيحصل دلوقتي.